السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم، نتمنى تكونوا على خير وبخير في أتم الصحة والعافية. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد المشكل غادي نحاولوا نفكوا جميع عجانة كهربائية تكون في أي منزل عندها واحد المشكل، أنه بكثرة العمل تيبقى داك الراس ديالها تيتزعزع وتيدير الصداع. اليوم إن شاء الله غادي نحاولوا نفتحوها ونشوفوا شنو هو المشكل ونصلحوه. تابعوا معنا الفيديو وما تنساوش الاشتراك وجيم باش ان شاء الله تعمل فائده. السلام عليكم. هذا كيتزعزع، هذا اللكس هذا اللي كيتزعزع فيه مشكل. غادي نشوفوا هذا فين تيركب داك الراس ديال العجان هنايا هاد البلاصه هادي. غادي نشوفوا دابا كي كيركب هذا. كيبقى يلعب هكا. هذا دليل على ان هذا السيبور هذا اللي تيشد لنا هذا الراس ديال العجان فيه مشكل. غادي نحلوه ونشوفوا شنو واقع فيه دابا حاليا. خليكم معنا وغادي نتعرفوا على المشكل جميع ان شاء الله. دابا غادي نزولوا هذا الراس باش نحاولوا نحلوها ونشوفوا شنو. وغادي نقلبوها باش كنا نحلوها. كاين هاد الفيس هذا غادي نحاولوا نحلوه بهاد المفك هذا. نحاولوا نقلبوا على الساروت اللي موالم باش يحلوا لنا. هو هنا كاين واحد القضيه، انك ملي غادي تحل هاد الفيس هذا اولا هاد البورغي هذا تيتحل عكس كيمشي مع عقارب الساعه، ماشي ضد عقارب الساعه. الحلان ديالو مع عقارب الساعه ماشي ضد عقارب الساعه كما تنشوفوا. وهذا تفك، شوف كي داير. كنحطوه هنا في الجانب، كنحاولوا نفكو هادي فوالا. هنا غادي نشوفوا فين كاين المشكل. هذا هو اللي فيه هذا المشكل، وهذا البينيون هذا لاحظوا معايا. هذا هو اللي تيكون كيدور، هذا هو الموتور اللي كيتحرك تيدور واوتوماتيكمون تيدور هادي معاه. هادي كل هاد الجروب هذا كامل هاد البينيون هذا ديال الحديد، هو حديد الحديد تيدور في وسط هاد المسنن هذا. هو هذا الا كنتو كتلاحظوه معايا هنايا. هاد المسنن هذا راه عامر بالمولين اولا لاكريس. نحاولوا من بعد نقيوه وتيدور في هاد السنات هادو. دابا غادي نشوفوا هذا اش فيه. خليكم معايا هنا. نحاولوا نزولوا من هذا المكان هذا. هنا فين عندنا المشكل. هذا تيتحرك هنا، وفي حقيقة الأمر ما خصوش يكون كيتحرك، خصو يكون ثابت. هذا السبب ديالو هو أنه بكثرة العمل كيبقى يتآكل. غادي نحلوه ونشوفو. هذاك الطرنفيس أمريكان. غادي نشوفو ميفك بحال هذا. هاد النوع هذا أمريكان، كنعيطولو حنايا أمريكان، تنقولولو أمريكان هنا في المغرب. غادي نفتحوه.
ها فين كاين المشكل. لاحظوا معايا ما خصوش يكون كيتحرك هكا، خصو يكون ثابت باش يدور، ما يعطيناش لو جو، ما يلعبش، ما يبقاش يلعب هكا. هادي شوفوه، هذا سليم ما فيه حتى شي حاجه. المشكل كاين فينا كما كتشوفوا معايا. تلاحظوا هنايا هو فين تاكل، هنايا وسع، ما بقاش نفس القياس ديال هذا، ماشي نفس القياس. اذا هنايا نحاولوا نبدلوا هذا المشكل عندنا هنا. هذا غادي نبدلوه. لاحظوا معايا هنايا نتوما شوفوا وسع، ما بقاش نفس القياس. حتى هنا تاكل ولا واسع. نجيبو نحاولوا نسولوا هذا اذا هذا فيه مشكل نزولوه صافي، ما بقاش صالح. وهذا حتى هو غادي نزولوه. اما بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا، الا ما بغاش كاينه الطريقه ديال اننا عاد نجيبوا طورنوفيس بحال هذا بلا، وغادي نديروه هنا وغير بشويه هكا. نجيبو مطرقه غادي نضربو عليه. كما كتلاحظوا هو بدا يخرج معنا، بدا يخرج. نبقاو نمشيو من الجناب شويه بشويه. نحاولوا باش ما يمكنناش باش ما نهرسوش هاد البياسه هادي. اوكي مزيان. ها هي هادي. هو المشكل ديالها هو انها وسعت. شوف كي تاكلات، شوف هادي نحاولوا نبدلوه. غادي ناخذ القياس ديال هاد السيبور هذا، ناخذ القياس ديالو من الداخل. شوفوه شحال تيعبر باش نقلبوا له على البياسه ديالو. تقريبا 13 مليمتر ونص. غادي نجيبو بياسه بحال هادي ديالها هادي. شوفوا شويه لاكريس.
شدها مزيان. بيسا نختار اللون ديالها. دابا راسيها مزيان. ديال نديرو فيها لاكريس. نجيبو هادي نحاولو اجي نستيوها هنا. فوالا نجيبو الكاشيت ديالها ونحطوه هنا. حاليا راسيها مزيان سابوش با. نحاولو نشدوها. نحاولو نشغلوها ونشوفو هذا. حاليا